قراءة للمقابله لا والو. شوفوا الوضعية ديال الفريق، جينا من فاس 3 points من فاس، جينا ناشطين. اللعابه اليوم حتى اخر دقيقه، حتى الساعة الاخرى عاد التحقوا بالملعب. حشومه، عيب هادشي. الا كان هادشي فريق مستهدف من بعض الاشخاص يقولوها لينا، ما نبقاوش نجيو لهاد التدريب كاع، ما نبقاوش نجيو لهاد l'entraînement كاع. حشومه، راه عيب هادي، راه فرقه l'image ديال المدينه. راه يوسف برشت ما عمرها وقع عليه هذا المشكل. ما غنهضر لا المسائل التقنية لا والو. لعب بيت في دارهم، جيت حتى ل5 حتى العشيه، دير اضراب دير هادي. بهذه المناسبة كنشكر اللاعبين على المجهودات ديالهم. حشومه، 11 primes، salaire ات، واللعاب راه عندهم وليدات. راه عيب اصاحبي، عيب نبقاو نزيدوا في هادشي. هاد الناس مالهم؟ اش بغاو من هاد الحزازات؟ واش علاش كنديروا هاد الحويجات؟ علاش l'image ديال المدينة ديال برشيد هادي؟ حشومه عليهم والله الا عيب عليهم بالله. الدراري جايين ب moral مزيان من فاس، جايبين 3 points، جايبين الناس باش تفرح بينا، نكدوا كلشي. ها هي اليوسفيه خسرت، في كاين المشكل. واش ما لا طحنا ل deuxième division ما غنبقاوش نلعبوا الكره؟ غتسالي الكره، غنطيحوا غنطلعوا غنطلعوا طيحوا غنطلعوا. كتشوف هاد الناس اللي كيديروا هاد الحجازات، حشومه، عيب. راكم كتمثلوا برشيد، فيكم منتخبون، فيكم بزاف الحوايج. راه عيب ديروا l'image ديال برشيد بحال هكذا، ولا تبقى اليوسفيه بحال هكذا، كنضحكوا علينا الناس. لا كان عاجبكم الحال، حنا ما عاجبناش الحال. حنا لعبنا في الفرقة ولعبوا ولادنا ولعبوا والدينا ولعبوا بزاف الحوايج. راه حنا كنموتوا على هذه الفرقة. اللي كان انسان غير المصالح المادية ديالو ولا الشخصية ديالو يقولها، تنكون انا في فرقه عاد تكون الفرقة تربح. راه عيب، حشومه هادشي اللي كيديروا فيه هاد الناس اللي وصلوا ليه، وصلوا لهاد الوليدات هادو. حشومه، عندهم عائلات، عندهم كرا، عندهم بزاف الحوايج. راه الناس ما ساكنينش هنا في برشيد باش نعرفوا، راه كيمشي كيجي لدارو كيجي يدير عليه مول الكرا. خصنا نهضروا في هذا الواقع، خصنا نهضروا في هذا ال langage. اما المسائل التقنية راه شفتوا المقابلة ديال فاس كي كانت، ولكن باش يجي لعاب اليوم بيت في دارهم حتى ل5 العشية ولا 6 عاد التحقت، بقات ساعة عاد لعبنا الماتش. حشومه، راه عيب. الا بغاو يطيحوا هاد الفرقة يقولوها لينا، حنا مستعدين. وغنطيحوا deuxième division وغتبقى الكره، راه ما غتساليش، ماشي la fin du monde. راه طحنا وعاود طلعنا.